نعم. قالت في المرأة الحامل ترى الدم أنها تدع الصلاة. المرأة الحامل ترى الدم، سئلت عن ذلك عائشة: هل الدم الذي تراه الحامل حيض تمنع الحامل مما تمنع منه الحائض أم ليس بحيض؟ فقالت عائشة رضي الله عنها: هو حيض. وهذه المسألة اختلف فيها الفقهاء مجمعون على أن الحامل قد ترى دما في مدة حملها، لكنهم مختلفون: هل هذا الذي تراه حيض أم ليس بحيض؟ مذهب المالكية والشافعية في القول الجديد أنه حيض، ومذهب الحنفية والحنابلة والشافعية في القديم أنه ليس دم حيض وإنما هو دم علة ودم فساد. المالكية يستدلون بحديث عائشة هذا، قالوا عائشة رضي الله عنها قالت لما سئلت عن ذلك: هو حيض، فهو حيض. هذا دليل نقلي. واستدلوا أيضا بدليل نظري عقلي، قالوا يجوز أن يجتمع نفاس وحمل، فكذلك يجوز أن يجتمع حيض وحمل، لأن النفاس حيض في جميع أحكامه عندنا الفقه، أحكام النفاس أحكام الحيض إلا في بعض. كيف يجتمع نفاس وحمل؟ قالوا قد تكون حاملة بتوأمين فتلد الأول ويتأخر الثاني، فحينئذ يجتمع نفاس وحمل، فكذلك يجوز أن يجتمع حيض وحمل. وقالوا هذا الذي تراه الحامل هو دم خرج بنفسه من قبول من تحمل عادة، فهو حيض، لأن هذا هو تعريف حيض. الجمهور استدلوا بما رواه أبو داود عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في سبي أوطاس: لا توطأ حامل حتى تضع، ولا غير ذات حمل حتى تحيض حيضة، وفي رواية حتى تستبرأ بحيضة. قالوا جعل النبي صلى الله عليه وسلم علامة خلو البطن من الحمل بالحيضة، لأنه قال: لا توطأ حامل حتى تضع، ولا غير ذات حمل حتى تحيض. لما حاضت علم أنها غير ذات حمل، وهذه علامة استبراء الرحم. فهذا يدل على أنه لا يجتمع حمل وحيض، لا يجتمعان. واستدلوا على ذلك أيضا بما رواه مسلم عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه طلق امرأته وهي حائض، فأخبر عمر بذلك النبي صلى الله عليه وسلم، فقال صلى الله عليه وسلم: مره فليراجعها ثم ليطلقها طاهرا أو حاملا. قوله صلى الله عليه وسلم ليطلقها طاهرا، الطهر الطهر نقيض الحيض، معناه إذا وجود الطهر معناه عدم وجود الحيض. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: مره فليراجعها طاهرا أو حاملا، فجعل علامة عدم الحيض الطهر، وكذلك جعل علامة عدم الحيض علامة عدم الحيض الحمل، فلا يجتمع حمل وحيض. ثم قالوا إن المرأة إذا تأخرت حيضتها علمت أنها حامل. المالكية أجابوا عن هذه الأدلة، قالوا حاصل هذه الأدلة أن حصول الحمل أن الحيض علامة على براءة الرحم من الحمل، ولكن هل هذه العلامة ظنية أم قطعية؟ قالوا هي علامة ظنية أغلبية وليست علامة قطعية، بدليل أن المرأة إذا تأخر حيضها لا تجزم بأنها حامل، إنما تحتمل ذلك. إذا وقع الاحتمال انتفى الجزم بأنه لا يجتمع حيض وحمل. ثم قالوا إن هذه الأدلة تفيد دلالة غالبة، وحيض الحامل هذا كثير أو نادر؟ نادر.
والنادر لا يخالف دلالة الغالب. فإذا لا مناقضة أصلا، لأنهم لا يقولون إن الأصل أن تحيض الحامل، لا، ولكن يقولون إنه يقع وقوعه نادر فلا يعارض النادر بالغالب. واستدلوا على ذلك ببيت من الشعر أيضا، قالوا إن العرب كانت تعلم أن الحامل ربما حاضت. يدل على ذلك قول أبي كبير الهذلي: ومبرأ من كل غبار حيضة وفساد مرضعة وداء مغيل. ومبرأ من كل غبار حيضة، غبار الحيضة بقاياها، غبار الحيضة يعني قال هو حملت به، غادي نذكر لكم القصيدة إن شاء الله، ولكن يقول حملت به مبرأ من كل غبار حيضة، لم تحمل به وبها بقايا حيض. معنى هذا أن بعض النساء كان بهن بقايا حيض وهن لربما تحيض. جاء الطب يقول إن الحامل لا يمكن أن تحيض، هكذا يقول الطب. الطب يقول إن المرأة جهازها التناسلي هذا معروف، ثم اللي قرأتوا العلوم الطبيعية معروف، عندما تخرج البويضة في طريقها إلى الرحم المبيض يفرز بعض هرمونات، ايش سميتهم؟ بروجستون واش ولا استروجين. تلك الهرمونات تستحيل دما، هذا الدم يكون في الجدار الداخلي للرحم، يستعد لاستقبال البويضة التي يقع عليها التخصيب. فهذا الجدار، جدار الرحم، يصير سميكا بسبب تلك الهرمونات التي استحالت دما. فإذا وقعت البويضة إلى الرحم ولم يقع التخصيب تسقط فتخرج ويستحيل ذلك دما، وهو الدم، هذه العادة الشهرية. فيقولون إذا وقع التخصيب لا يمكن أن يخرج الدم، لأن تلك الهرمونات هي التي يعني تستقبل، وهناك تكون المشيمة إلى آخره، فلا يمكن أن يقع حمل. ولكن الأطباء يقولون يقع نزول دم، ليس بحيض ولكنه دم، هم يسمونه لبيرت، الضياع. هذا الدم الذي يهوي من أين يأتي؟ إذا كان الطب يقرر أن هذاك الدم لا علاقة له بذلك المكون على جدران الرحم، من أين سيأتي؟ من شي عرق، من شي بلاصة، لست بطبيب. لكن إذا قرر هذا قد يكون هذا مرجحا لقول الجمهور وأن الحامل تحت. ولكن إذا قال الطب هذاك الدم الذي تراه الحامل هو من جملة ذلك الجدار الذي قد يتهاوى بعضه، هذا هو فإذا حينئذ الطب لا يرفع الخلاف الواقع بين الفقهاء. ثم مع ذلك أقول لكم شيئا، وهو أن الطب علم انكشافي. قد يقر الأطباء في وقت من الأوقات بحقيقة يرقونها إلى مراتب الحقائق العلمية المقطوع بها المجزوم بها، ويأتي بعد ذلك ما يبين لهم بعض النواحي التي كانوا لا. مثلا هذا شيء أعرفه لأنني عانيت منه وحدثت به شخصيا، هذا ما يسمى باليرني ديسكال، هذا الانزلاق الغضروفي في العمود الفقري، معروف الأسباب دياله، معروف المسائل. الشق يحدث في فقرة من الفقر، ويخرج بعد واحد السائل، وهذاك السائل يصير يحدث ضغطا على النخاع الشوكي، وهذا اللي تحت يقولوا لي المغاربة بوزلوم، هو هذا، راه ضرني بوزلوم هنا، ضرني في رجلي إلى آخره. فهذه أعراض واضحة. أخبرني طبيب، قلت له أنا مرة، قلت له الناس يؤلمها هذا إذا جاء الصيف، إذا جاء البرد، ولكن لا يؤلمها إذا كان الحر. قلت له أنا العكس يقع لي، لا يؤلمني إذا كان الحر، ولكن يؤلمني إذا كان المهم العكس. أنا قد قاعد شنو قلنا لي؟ ماذا قال لي هو؟ قال لي كل واحد يظهر فيه المرض كأن المرض يتشخص بحالة المريض، هو المرض هو، ولكن الأعراض التي تظهر عليك لا تظهر على غيرك. وقال لي مريضان بهذا المرض ذهبا إلى مرزوقة، عرفتوا مرزوقة،
دفنا في الرمل، أحدهما عوفي والآخر أتت به سيارة الإسعاف من مرزوقة إلى الرباط. نفس المرض بجوجهم تخشوا في الرملة. هذا يدل لكم على أن هذا علم تجريبي، علم انكشافي. أحد أصحابنا كان في أمريكا، فأصابه عافانا الله وإياكم إسهال، فذهبت به امرأة هناك، لأنه كان هو يدير شي ستاج، ذهبت به هناك إلى طبيب، كشف عليه الطبيب إلى آخره، أعطاه الدواء. مرت 3 أيام لقيته الأمريكية فقالت له كيف حالك؟ فقال ما زلت مصابا بالإسهال. فذهبت به إلى ذلك الطبيب وقالت له أتيتك بهذا الإنسان فعرفت علته وأعطيته الدواء للعلة ولم تذهب العلة، أنا أزعم أنك لم تؤدي دورك، أقنعني أنك أديته وإلا قضيتك في المحكمة. يقول لي محدثي الطبيب يخرج الأوراق، يخرج الكمبيوتر، يعني يقنعها، يستميت في إقناعها بأنه فعل ما عليه، وهي لا تقتنع لأنه عندها أن هذا 1 زائد 1 خصو. لكن هذا ليس، وهذا يعني مما نزعم أننا نفهمه، هذا ليس علما عقليا، هو علم تجريبي. الطب من هذه العلوم إنما اجتمعت عند الإنسانية بواسطة تجاربها، لم تأتي بوحي ولم تأتي بالعقل. واش العقل؟ العقل لا يجزم بأنك إذا كنت مزكوما فشربت زيت الزيتون أنك ولا إذا كان عندك صداع فشربت أسبيجيك. العقل لا يجزم بهذا. العقل يجزم بأنك إذا سمعت صوتا أن هناك متكلم ولا لا. العقل لا، يعني العقل لا يقبل أن يكون صوت من غير أن يكون مصوت، ولكن العقل لا يجزم بأنك إذا شربت كذا فإنك تعافى من كذا. وإن هذا تجربة، معناه أنه إذا تأخر هذا في هذا العليل فلشيء لم ينكشف للطب بعد. سنريهم آياتنا في الآفاق، وهذه الآيات التي أريتها في الرحم ربما غشي عنك بعضها. وهذه القضية على كل حال مما دائما يتنازع فيه الفقهاء والأطباء. نعم. قال عبيد الله بن يحيى رحمه الله: وحدثني عن مالك أنه سأل ابن شهاب عن المرأة الحامل ترى الدم، قال تكف عن الصلاة. قال يحيى: قال مالك: وذلك الأمر عندنا. ابن شهاب الزهري رحمه الله سئل أيضا عن هذا فقال تكف عن الصلاة، وهذا مما يبين لكم أن هذا مذهب أهل المدينة. لكن في قول الإمام مالك رحمه الله وهذا الأمر عندنا، قد يفهم منه أن هذا الحكم كان موضع إجماع عند أهل المدينة، وليس الأمر كذلك، لأن ابن المسيب وهو أحد أئمة أهل المدينة ممن لا ينعقد الإجماع إذا خالف، كان يقول إنما تراه الحامل من الدم ليس دم حيض، وهو أيضا قول محمد بن المنكدر أحد شيوخ الإمام مالك رحمه الله. فمعنى أنا لا يظهر لي لست أفهم معنى قول الإمام مالك في هذه المسألة وذلك الأمر عندنا، لأنه قطعا لا يمكن أن يفهم منه أنه إجماع أهل المدينة لما ذكرت لكم من خلاف هذه